अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सूरतुल फातिहा खोल लें, बाकी नोट्स वगैरह सब बंद कर दें। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. ऐसा कि कुरान पाक में देखें और जो लफ्ज मैं पढ़ रही होंगी उसी लफ्ज को गौर से देखें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम। अर्रहमानिर रहीम। अर्रहमानिर रहीम। मालिकी मालिकी यौमिद्दीन। यौमिद्दीन। मालिकी यौमिद्दीन। मालिकी यौमिद्दीन। इय्याक नअबुदु इय्याक नअबुदु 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 इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। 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 वइय्याक नस्तईन। वइय्याक नस्तईन। إياك نعبد وإياك نستعين. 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 اهدنا الصراط اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم مستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين صراط الذين ذين ذي صراط الذين أنعمت صراط الذين أنعمت صراط الذين أنعمت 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 عليهم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب غير المغضوب عليهم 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 غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد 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 لله الحمد لله الحمد لله لله الحمد لله رب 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 العالمين عالمين رب العالمين الحمد لله رب العالمين
الحمد لله رب العالمين. رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. नी ने की साउंड नहीं आनी चाहिए. नी. الرحمن الرحيم. مالكي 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 يوم الدين. يوم الدين. يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد. نعبد. إياك نعبد. إياك نعبد. وإياك إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. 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 इसमें तो की साउंड नहीं आनी चाहिए. ठीक है. نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط اهدنا الصراط صراط اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط
صراط المستقيم مستقيم यहाँ पर भी त मुस्तकीम की। अब यहाँ पर कौफ किस तरह पढ़ेंगे? की मुस्तकीम इहदिना सिरातल मुस्तकीम صراط الذين ذي نرمي से ذي صراط الذين ذي ये वाली साउंड नहीं आनी चाहिए। صراط الذين ذي صراط الذين أنعمت صراط الذين أنعمت صراط الذين أنعمت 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 صراط الذين أنعمت صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم عليهم علي عليهم غير المغضوب غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا الضالين
ولا الضالين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.